السلام عليكم خوتنا وخواتاتنا المغاربة والزين فين ما كنتو، سواء داخل او خارج ارض الوطن. كما كتشوفوا ما تيقتونيش، ها هي العيشة كيفاش عايشه، ها الفراش وما كاينش، هذه مانطا ديك اللي جبت من المغرب، ها هي الوضعية كيفاش عايشين. ها الوضعية كيفاش دايرة. انا على حاجة وحده اللي كنطلب منكم كمغاربه وكجزائريين، تعاونوا معايا الله يرحم الوالدين باش نرجع في شهر 12. البيي راه غير رخيص ما غاليش. انا 43 وقيله ولا 44,000، والولد حتى هو نفس الثمن. والمصاريف الاخرين راه باينين، ديال ال bagage وديال ال PCR وديال الطاكسي ديال هذا ما كان، وفلوس ال procès. الحاجة واحدة اخرى اللي بنقولها لكم، الناس اللي كانوا صيفطوا ليا باش درت المحامي، طلبتهم وقال لي صافي غير ديري الاجراءات وهذه راه غادي نتكلفوا لك بالبيي وصيفطوا لك المصاريف ديالك، ولكن غير الكذوب، غير الهضرة خاوية، غير الهضرة خاوية، ما كاينه حتى شي حاجة. الله صيفطوا ليا وقال لك ما كاين والو، دبري من جهة اخرى. من ندبر انا مثلا نمشي نبيع راسي، انا نمشي نبيع راسي، انا راني عباد الله كنموت على الوزن تاعي 50 كيلو، 50 كيلو. عارفين شنو هي كنموت؟ عندي توكال، عندي المشكل ديال الصدر، نزيدها فقر الدم، الولد تاعو عنده فقر الدم والدواء ديالو ما بغاوش يعطيوه ليه. راني عييت ما عييت، عييت ما نطلب في هاد الناس وما كاين ما لا اله الا الله، لا اله الا الله، ما الجهد الا جهد ربي سبحانه وتعالى. كنتمنى خوتي المغاربة وخوتي الجزائريين تضامنوا معايا، تضامنوا بيناتكم وعاونوني الله يرحم والدين، لموا ليا ثمن بيت ثمن المصاريف باش نمشي بحالي. انا راني ضايعة في هاد البلاد، راني معذبة، راني عباد الله كالموت، مانيش كنتفلا. راني اللي كليتها كردها، اللي كليتها كردها، والحمد لله ان الجلسة تاجلت وما تدفعوش شوراق للخروج. يعني هاد السيد ماشي عاوننا، هاد السيد غير بيدير ريال المشاكل ومشى خلفه. كما كتشوفوا هذه هي العيشة اللي عايشاها، عيشه دايرة كي الزفت. ما عرفتش يعني علاش الانسان ما كيكونش قد على واحد الحاجة وديروا الفعل وتركوا هذه. دوك الفلوس اللي صيفطوا ليا قال لك ديري بهم المحامي، اي واحد تقادي امورك، حنا نتكلفوا لك بالبي ودروق صيفط ليه ويقول لك لا ما كاين والو، دبري من جهة اخرى. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. راه كيقول واحد المثل المغربي، ما حاس بالمزود غير المخبوط به. انا هاد الراجل غير جابني حصلني هنا مكشوفة، ماني واكله كي الناس، ماني مداويه كي الناس، ماني مهنية كي الناس. ال passeport قرب يموت والعود معاهم في مشاكل اخرين، وهما كلشي كيدخلوا فيه السياسة، ما كلشي عندهم كيدخلوا فيه السياسة، كلشي في الاوراق. المشكلة تاعت الانسان ان بنادم ما بقاتش عنده الكلمه، بقاتش عنده الكلمه. وكما قلت لكم سابقا، الحمد لله انني ما ان الاجلت ان الجلسة تاجلت للشهر 11، يعني في التالي فيه، وما دفعوش الوراق تاع الخروج. ان كارثة كحله. كنتمنى واخا ولدي، واخا. كنتمنى خوتي المغاربة نوجه نداء ليكم، تعاونوا معايا الرجال بلادي، راني معذبة ومكرفصه هنا، راني كنموت انا وهاد الولد هنا، راني اتوازنا 50 كيلو اللي كليتها كنردها. حالتي عاد تكزفت. بالنسبة للناس اللي هادي بلادهم وكيقول لك لا حكا سيري عند الجمعيات، ومنا ما كاينين لا جمعيات لا والو، جمعيات غير بالسميه. انا كلشي عندي انا في الواتساب. هذيك لا حنا كنعاونو غير تاع البلاد اللي خاصو دواء واللي خاصو مواد غذائية، ما عرفتش كاع اش هذاك الشيء. وزيدها بلا demande، تقول بغيت تشد برطمه. ارحم لكم الوالدين، تعاونوا معايا كما قلت لكم. بي مع انه شغالي بي شهر 12، هذاك هو الثمن اللي داير 42 43 44، هذاك هو الثمن الواحد. نتمنى تعاونوا معايا باش نخرج في شهر 12. نتمنى اخوتي المغاربة تعاونوا معايا باش نخرج في شهر 12. راني محتاجه بزاف للمساعدة ديالكم. الا دار عليا العام وانا مازال هنا، ال passeport عندي غادي يكمل وغادي نعود في مشاكل اخرين، يعني غادي نعود حارق، يعني غادي العود هنا، يعني بحال شي واحد داخل غير من الحدود حارق فاش يكمل هذاك ال passeport. ايوا هذيك الليلة فيها مشاكل اخرين، مشاكل اخرين كبار. وهاد الايامات هاد الشيء تاع داكشي تاع السياسة والفتنة هو اللي كيدور هاد الايامات، كدور حتى شي حاجة تتحمر الوجه. ايوا المهم هذا ما كان. كنتمنى اخوتي المغاربة تعاونوا معايا، اخوتي الجزائريين، على الحالة كما وريتكم وكما قلت لكم الجنويه وصلت للعظم. هذا ما كان. نتمنى تعاونوا معايا الرجال بلادي، يعني الا ضمنتو كمجموعة ديال الناس اكيد غادي ترجعوني لبلادي، حيت البي ماشي شي حاجة كبيرة، يعني ماشي كما الاول. بيدرو حيت فاتت العطلة راهو طايح في الثمن، والمصاريف راهم باينين. هذا ما كان.